الصورة دارت حاله البارح في موقع التواصل الاجتماعي بعد ما ضربت زلزلة. قال لهم، قال لك علي بن شيخ، شوفوا الصوره، شوفوا الصورة احسن. قال لك علي بن شيخ زلزلة 5.2 خلعتكم، حنا بكري كانت تضرب 18.9 ونبقاو راقدين normal. او يضحك سي محمود قلبان، وريني سي محمود قلبان على الصوره. هو يضحك، عجبتك هذه؟ وقال لك اللي راحوا يجوزوا الباك، نحييهم اليوم، راحوا يجوزوا الباك ايضا. قال لك خرجوا هذا، قال لهم بيجي واش بيكم خايفين؟ قال لهم انا بكري كنت في الطريق باك نريفيزي في الطريق ندير الباك، واش بيكم تمسكوا انتم؟ واش قلت؟ قلت ما وليدك يجوز الباك كيف كيف. Moi, c'est bon pour le moral. Oui، طلعت لهم شوية ال moral باش نضحكوا. قال لك 18.9 ضربت زلزلة، وللشهاده كي ضربت زلزلة كان في مقام الهداف الامس بسبب l'émission. كنت انا نهضر وهي تضرب. كاع خافوا، انت ما خفتش؟ لا ما حسيت، هو ما حسيت، انا والله ما حسيت، قاعد emporté هكذاك مع الهضره، donc. المهم قلت لهم باللي مليحة ال moral باش يطلعوا شوية ال moral صحاب. مليحة ال moral. راك وليت ظاهره اجتماعيه. لا لا، ماشي، c'est bon pour ال moral، صح. كاين اللي ديك يريفيزي شوية يونريجيستري vite، وكاين اللي يقعد من الصباح لليل وهو قاري، تصيبو عفريت toute l'année. Le trac. ايه و le trac. هذا ما كان، انا نقول له روح روح. شوف، كان عندنا، دوك نعطيك un petit exemple، كان عندنا هذا محمد، يقولوا محمد شيكوطا، ربي يذكره بالخير، فاميليا كاع قاريين في القسمه، كاع رايس، وهو مستوى عالي عالي عالي. يمشي يلعب معنا les matchs في القصبه، يمشي حاجة بليغه، يحبط يعوم بالسروال. إيه la vie، هو دار هاد l'autre يبقى يقري في la fac centrale، يقريهم وكذا، ومن بعد يحبطوا معاهم، يحبطوهم هنا ال Rocher Carré، يعوموا مع les étudiants تاعو. بصح النهار الاخر la fin l'année كاع fort réussite، تعجب. تسمع عنده méthode. Bien sûr، donc ما لازمش غير كان تقرا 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 تقرا. خلاص، ما لو قال لكم على بن شيخ باش دير باك لازم تريفيزي في. لا لا، احنا نتمناو لهم ان شاء الله كاع ان شاء الله، ان شاء الله. Sérieusement، ان شاء الله يجيبوه ال maximum، يجيبوه الباك. هاي فتحنا قوس باش نضحكوا بك شويه. ما جابوش هذيك النقطه، يزيدوها لهم، موالفين احنا. يزيدوا لهم نقطه، او يضحك. على كل حال، نعاودوا نقولوا نروحوا les choses sérieuses، ونروحوا الان الى البطاقة الحمراء. ما خليتنيش نهضر على l'équipe nationale. تفضل. قلت لي. ما هضرتش، ما هضرت، بصوتي نتاع الزنزله.